فاطمه. ان شاء الله هذه الحلقة هذه ما غندوزهاش لكم بوحدي. جاتني صاحبتي الحاجة سعيدة من المحمديه، هي من دكاله. عيطت لي واحد النهار، قالت لي مشات لدكاله، حضرت لواحد العرس، دار واحد سكسو، هي اللي غتقدموا لكم زوين. قلت لها جي قدميه لراسك، وقبلات الدعوة وجات. شكرا سعيده، دابا هي تكمل لكم. السلام عليكم، معكم حاجة سعيدة المحمدية، الصديقة الحميمة ديال أمي فاطمة. أنا جيت اليوم نقدم لكم كسكسو دكالي كيدار في الوجبة ديال العروسة ملي كتروح لبيت الزوج ديالها الصباح، كيهديو ليها هاد الطبق دكالي. دابا غنقولوا. غنقولوا دابا المقادير، بسم الله. عندنا البصلة، عندنا الحمص، عندنا الزبيب، عندنا القرعة الحمراء، عندنا مطيشة محكوكة، عندنا البصلة محكوكة، عندنا الكسكسو، عندنا السنيدة، الزيت، اللحم والسمن، عندنا البزار، عندنا القرفة، عندنا سكينجبير، عندنا الخرقوم، عندنا الملح، عندنا الملون الاصطناعي، عندنا للتزيين الكركاع، الفانيد دغاجي ملون، عندنا البيض مسلوق، عندنا التمر، عندنا اللوز مسلوق ومقشر ومقلي. دابا غنديرو الملحة، غنديرو الخرقوم عرق، غنديرو سكينجبير، غنديرو الابزار، وغنديرو السمن. شوية ملون. غادي نخلطو مزيان هادشي وغنزيدو واحد الكاس ديال الماء مع الإقامة وغادي نشحروه. بسم الله. دابا غادي نرميو البصله بعد ما تشحر اللحم في ديك الإقامة مع كاس ديال الماء. حنا غنزيدو البصله محكوكه وغنزيدو مطيشه محكوكه ونحطو هاد القبطه ديال الربيع. ما قلناش قبيلة في المقادير، حنا قلناها دابا. وغادي نديرو الماء الكافي. بسم الله. الطريقة ديال الكسكسو غادي نغسلوه مزيان، نعوموه مزيان في الماء، وكندير قد الغليظ قد الرقيق. مني كيتغسل كنصفيه، نعاودو نرجعو تاني. دابا مني صفيناه درت الملح، دابا غنحلوه شوية ديال الزيت. هادي شوية صافي. سعيدة صاحبتي 30 عام هادي، كنمشي عندها ديما للدار ملي كطيب مزيان، انا كيعجبني الطياب ديالها. داك الشبلو من داك الاسد. وكثر التعميره داتاي داكشي بالقواعد. على انت رخيصة علينا الله يا بنتي فاطمة، امي فاطمة من لا يعرفها. غادي نحطو البصله تشحر تفاهم. ونديرو الخرقوم عرق، غنديرو الابزار، غنديرو سكينجبير، قرفه حتى من بعد عاد غنديرو السمن. ومن بعد ملي طيح البصله عاد غنزيدو عليها الحمص والزبيب. دابا غنديرو التعسيله ديال القرعة، غنديرو شوية د الملح وغنديرو 2 معالق ديال السنيده. غنزيدو عليهم كاس ديال الماء. بسم الله. ومن بعد نتلاقاو. المرقه ديالنا ها هي كطيب، كسكسو ها هو تيفور، القرعة ها هي تعسلت، غنزيدو فيها شوية ديال القرفه، معلقه د القرفه، وغنزيدو فيها شوية ديال المزهر. البصله ديالنا بعد ما طاحت احنا حطينا فيها الملح، قبيلة نسينا ما قلناش الملح، احنا غنرميو الحمص. الحمص بعد ما سلقناه والماء ديال السليق ديالو بقى حتى شربو، فيه مليحة وفيه شوية السمن، والزبيب كذلك حتى هو دار عليه نص كاس ديال الماء بعد ما تسلق. ها هو دابا غادي يتعسل مع البصله، وغنزيدو شوية ديال الزيت. غنرميو سنيده اللي غتكفانا بالتعسال، وغنزيدو 2 معالق ديال القرفه. احنا دابا ملي غتعسل وتكمل غادي تشوفوا التكميله من بعد. دابا غنعاودو كسكسو بعد ما فار، غنعاودوه بالماء. ملي غيشرب الماء غنحلوه شوية ديال السمن ونعاودو نتلاقاو. غادي بعد ما شربناه غادي نحلوه شوية ديال السمن. غنديروا ليه السمن وغادي نعاودو التفويره الثالثة، وان شاء الله نتلاقاو من بعد. دابا المرقه الكسكسو ها حنا وجدناها، الكسكسو احنا فورناه التوفيره الثالثة، القرعة احنا عسلناها، اما البصله شحرناها وعسلناها ووقفناها مزيان حتى نشفات. ودابا غندوزو لمرحلة التقديم. حنا سكينا الكسكسو ديالنا، حطينا اللحم، وغادي نعاودو نستفو فوق منو القرعة. دابا غندزو التفايه، ونبنيوها من الفوق على القرعة وعلى اللحم. بعد ما زوقت القصعه ديالي بالفانيد بالالوان، دابا غادي نزوق بالتمر معمراه بالكركاع. ديالنا وجدات، كنهديها لجميع العريسات الدكاليات وجميع العريسات المغربيات، وكنتمنى لهم السعادة والاطمئنان والذرية الصالحة ان شاء الله. شكرا الصديقة ديالي العزيزة عليا، شكرا بزاف على هاد القصعه الدكاليه. كنوجه التحية للناس ديال دكاله والناس ديال المحمدية. دابا بقى لينا الا ندادروا على المحبة والسلام للمغرب الحبيب.